ياسر باهي، مش زقافنا. راه كي تحبوا تشوهوا لي سمعتي au moins بشوية ذكاء. عاملين هكايا بروباغندا كاملة هكايا de dénigration، تشويه زعما، ويدوروا في les pages نتاعهم هكا لطفي العبدلي مكتوبة هكا، والناس تبارتاجي ويسبوا هما بيدهم، les faux profils، هو بيدو يسب. لطفي العبدلي هرب لفرنسا وحط امه في دار العجز. انا مشيت لفرنسا ليا 3 سنين ونص، وامي ماتت presque 11 سنة ونص. يتعلم يحسب يا خرا، يتعلم يحسب يا بهيم يا خرا. 3 سنين ونص انا ليا في فرنسا، امي ماتت 11 ونص. وقتاش هربت؟ وقتاش حطيتها في الدار العجز الله يرحمها؟ بالاخرى قمة خرات سايبت على البلاد وفرحانين شيخين برواحهم هكايا، باين في بعضهم حا، والاخر يقولوا اي حا، والاخر يقولوا انت حاي انا حا حا. تفوه.